الله يسعد صباحكم بكل خير. موضوعنا جدا بسيط ومهم للغاية. يعني نشارة الخشب تواجدها في غرف المربين من الضروريات. ليه من الضروريات؟ احنا ودنا نطلع بفروخ جدا جميلة وجدا نظيفة. من فوائد هذه نشارة الخشب تعطينا فروخ نظيفة أنيقة، حتى ريش الفرخ راح يكون جدا جميل. من فوائدها تمتص أي فضلات رطوبة من الفرخ، مثل أوساخ الفروخ. لما تنزل طبعا راح تطلع لنا فروخ مثل ما ذكرت لكم بالسابق، راح تطلع لنا فروخ نظيفة وريشتها جدا جميلة. ومن المطلوب بعد كل 10 أيام، يعني كل أسبوع، تستبدل هذه النشارة بنشارة جديدة. ومن هذا المنطلق كل 10 أيام أو كل أسبوع، كل نهاية أسبوع، نستبدل النشارة القديمة بنشارة جديدة، إلى أن تبدأ الفروخ مرحلة اللي هي مرحلة سحبهم من الأهل، إلى أن يتعلمون يأكلون ويشربون لوحدهم. وبالتوفيق للجميع. إذا نعاود الكرة للبقية، طبعا نفس الطريقة اللي في السابق. نستبدل نشارة الخشب، بإذن الله يطلع لك طير جميل نظيف مثل هالنموذج. طالع الشباب طالع. طبعا راح